والله انا والله بخساره ماني موليها بالريح، هي باش نقول باش ما هي كلمة الميلود عطا دوكا. والله يخلف عليك والله يكثر الشقة. الله يخلف الشقة، الله يخلف الشقة. الشقة ميلود. انا في الشقة وين راه الحل؟ سم الله يكبر الشقة. يرحم والديك. يخلف الشقة. اضرب. إيه. اضرب العيشة هنا كاينه، وري كيكوطه وري. ها الكيكوطه. هاي. هاي. الى هنا. وري لها الكوادر وراك دايرة من عند راسك، ها الكوادر. ويا درا يا يا درا. جديد يا درا. جديدة. يا ها برا تاع قهوة. البلاستيك. هضره قليل وها القهوة وشو القهوة شنو هي؟ بونال. راك حاسب نضربوا هذيك البيضة مشاكل. منتوج جزائري. هضره قليله العام. والصحراء تنادي. هذه هي. الخدمة. هاي ها الصورة تاع النحل. خدمة خدمة. ها الريح راه العوين يسفزف منا. مبروك عليك اعمار طويلة والصحة وكيف ميلون. هذاك العام كنا في البلاصة الفلانية. كنا في الصحراء مودرين. كلشي فايت. ايوا ان شاء الله. باش يصير نروح نجيب لنا زوج تاع les ICZ ان شاء الله، زوج تاع les ICZ، واحد ازرق وواحد ابيض، ما تجيبوش في زوج بيوض ولا في زوج زرق، وان شاء الله الرحمن الرحيم بس هو اليزي. اليزي. ها والله خاضيه 414 ولا. انا تسعفني نروحوا نربوا النحل فيك سموها في اسبانيا. الحي راها ساخرن وكاين. كاين في المغرب فيكي. نجاوروهم. اي. الخوف يا الله. ضروب الميلو ضروب. اي واش نقول لكم، الله يخلف الشقاء. الجمل اليوم فيها ولا شنو نديروا له الجمل اليوم؟ اودي كون كاع يباتي بعد. ترقد. والله غير رقد. اي بصحتكم وغدوه ان شاء الله. اي في نعمه.